بقى شغلك بقى. لخصت امي. لا هي حته صغيره بس انا عملتها. طب قولي بقى، كملي يلا. اقول بقى الفقره اللي انا كنت ماشي. انا قررت ان انا اروح اقدم في برنامج ارب ايدول. حلو. لجنه التحكيم احلام، حسن الشافعي، وائل كفوري، نانسي. حلو. اي نعم صوتي مش حلو بس يعني قلت يمكن تضرب معايا واغني، ناس كتيره بتروح تغني. فبعد ما خلصت غنى حسن الشافعي قال لي ده مش غنى. صدمت. نانسي قالت لي انا كتير حبيتك بس ما حبيت صوتك. وائل كفوري قال لي بعتذر مني ما عجبني صوتك. احلام قالت لي دينا احساسك يجب ان يدرس. بعد كده حسن قال لي طب نروح على التصويت على طول. انا بالنسبه لي بقول لك لا. نانسي قالت لي انا لا. وائل قال لي لا. احلام قالت لي انا اقول لك نعم. عارفه ليش؟ وانت بتغني بعظمه وانا احب العظمه. بعد كده قررت ان انا يعني مش هقف على البرنامج ده. قدمت في برنامج تاني ذا اكس فاكتور. لجنه التحكيم مختلفه خالص عن لجنه التحكيم اللي شفتها قبل كده. دنيا سمير غانم، راغب علامه، اليسا. بعد ما خلصت غنى دنيا سمير غانم قالت لي حبيت احساسك قوي وانت بتغني، ثقتك بنفسك عجبني قوي وده مهم جدا بالنسبه للفنان. اليسا قالت لي انت حدا كتير مظلوم واثقه بحالك وهالشي مهم كتير بالنسبه للفنان. راغب قال لي انت بتطير العقل. برافو برافو برافو. بعد ما خلصت رحت دنيا سمير غانم قالت ايه طب نروح على التصويت. راغب يس اليسا، وانا كمان راح اقول لك يس دنيا. انا هقول لك بالمصري ايوه بس.